السلام عليكم. فيديو اليوم عملت روبوت من قطع الخشب، سهل جدا في تنفيذه، يقدر اي حد ينفذه. انا هديكم المقاسات، والمقاسات دي قابلة للنقصان او للزيادة، تقدر حضرتك تزود سنتي تنقص سنتي، بس معقولة اوي المقاسات اللي انا اشتغلت عليها. طبعا زي ما انتم شايفين كده عدد القطع هم 16 قطعة كلهم. كفين 4 سنتي، والدراعات 4 قطع. طول القطعة 7 سنتي، الجسم 15 سنتي، الأرجل 4 قطع 11 سنتي القطعة، القدم تحت قطعتين في كل جنب قطعة 5 سنتي، وقطعتين في النص الوسط، والكتاف اللي هما بالعرض دول القطعة 8 سنتي. كده المقاسات معاك اللي أنا اشتغلت عليها، وهكتبها لكم في الوصف إن شاء الله. الروبوت ده أنا استعملته بقى، عملته إيه؟ استعملته حاجتين، اقدر استعمله اباجورة، واقدر استعمله ستاند للموبايل زي ما حضرتك شفتوا في اول الفيديو. وطبعا شفتوا الملزمة اشتغلت عليها انا، هي الملزمة اللي ما شافهاش يقدر يشوفها في الفيديو انا عملته على القناة. انا اللي عاملها الملزمة دي في الفيديو اللي فات. بصراحة انا قلت ان انا هعمل فيها تعديل، ولسه عند كلامي اللي هعمل فيها تعديل. ما مش هنطلع بره الروبوت، بس حبيت انوه يعني ان الملزمة اللي انا عملتها في عملية جدا الحمد لله، وثبتها على الترابيزة قدام مني واشتغلت، كانت ممتازة جدا. خلينا نرجع للفيديو بتاع اليوم اللي هو الروبوت. المشروع سهل قوي يعني، ما فيهوش حاجة صعبة. وزي ما انتم شايفين انا بصنفرة يدوي لفيت الحروف عشان اعمل المفصل. المفصل ده عبارة عن 2 سنتي، شقتها بالطول، عملت 2 سنتي، فرغت 2 سنتي من كل يد ومن كل رجل، 2 سنتي بالنص عشان يعمل مفصل معايا، وخليه مريح يعني، خلي المفصل مريح معاك عشان ما يتعبكش. يعني خلي فيه ملي ولا حاجة كده ايه زيادة بعد ال2 سنتي، عشان يبقى فيه فرق كده ايه. وطبعا انت هتلف كده كده الحروف، فهتلاقيها مرتاحة معاك. هتلفها بالصنفرة كده ايه، هتلاقيها سلسة خالص. الموضوع سهل، اتفرجوا على الفيديو لغاية الآخر هتشوفوه. مفهوش أي مشكلة خالص، تقدر تنفذه عندك في البيت وتستعمله لأكتر من حاجة. وشكرا، وأسيبكم مع الفيديو. سلام عليكم.